آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الشفيع الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي صلى الله عليه وسلم يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا رسول الله يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله صلى الله عليه وسلم